بطوله وراحت، عندكم القادم افضل. الان احنا عندنا 8 لاعبين بالمنتخب الوطني هم لاعبين اولمبي، عندنا لاعبين بارزين، خامات موجودة. اتمنى ما تاثر عليكم البطولة، عادي يعني. انا قبلكم جيل 2007 اخذنا كاس اسيا، ما اخذنا الخليج، ما اخذنا البطولة. هاي كره قدم، ابد لا تضوجون، يعني شيء طبيعي. نعم هناك اخطاء، نعم هناك كان ممكن يكون سند لكم، يعني شغلات يساندونكم بيها ما موجودة. انا بس اتمنى يعني اوجه رسالة للحكومة العراقية الممثلة بوزارة الشباب، اذا كنتم تريدون كره قدم بالعراق ادعموا هؤلاء اللاعبين ماديا، ادعموا هؤلاء اللاعبين ماديا. مو الوزارة والحكومة والاتحاد 60% من ميزانياتهم بجيوبهم تروح، وكرة القدم العراقية 40%، وتريد ذول اللاعبين يعوفون اهاليتهم وتريدون يقدمون رياضة. مو هيك الرياضة. هذول ثروة وطنية، الثروة الوطنية شلون تحافظ عليها؟ شلون تحافظ على الثروة الوطنية؟ لازم توفر له كل الاجواء. لاعب من يجي المنتخب، نعم نلعب بغيرتنا بهذا، بس اللاعب هم تعبان، هم وراء عائلة، هم وراء اهل. اتحاد دائما يواعدك بجوائز ما عنده. اتحاد يقول انا ما عندي فلوس، ما عندك فلوس تقدر تعوف، تنطي لغيرك يقدر يجيب فلوس اذا ما تقدر انت تجيب فلوس. لكن اللاعب يحتاج تنطيه قيمته. ابسط مثل، ابسط مثل، الله يرحمه الكابتن علي كاظم، ما حد ايش قد قدم للعراق، ايش قد فرحنا، وبالاخير شنو اللي حصله؟ شنو اللي حصله؟ فاتمنى اذا تريدون تهتمون بالرياضة العراقية دعموا هؤلاء الشباب، خلوا لهم يصير عندهم قيمة. نعم احنا لاعبين يمكن الجيل اللي قبلهم انه رب العالمين وفقنا وطلعنا بعقود، يعني كان عندنا فلوس ما كنا نهتم للمادة، لكن ذول اللاعبين اكثريتهم بالدوريات، وتعرفون انتم الوضع بالعراق. اذا كنتوا تريدوا تصير عندكم كره دفعوا، انطوا هؤلاء اللاعبين قيمتهم، حسسوهم انه هم عزيزين عليكم، مو جايبينهم انه بس تعال العب ومن لاعب ما يبرز تقوم تحجون عليه بالاعلام ويطلعون بعض يعني لاعب. بس انا واحد من الناس فاجأت يحجون على الحارس، انه الحارس شنو الحارس شو يسوي لك يعني؟ ما توفق، يعني جزاءات ما توفق، بس باللعبة طلع 4 كرات. ايمن الرجال يقول لك انا همي ما جتني فرص. فهي كرة القدم، هاي كرة القدم اللي مثل ما تريد منهم انطيهم حتى يحسون بقيمتهم. انا ذيك المرة تفاجأت، يعني دخلت انه اتحاد كرة القدم ياخذ 60% من ميزانيته رواتب له، وكرة القدم كلها 40. كفر في كرة القدم ان هذه المواهب تعطيها 40 والباقي لاتحاد كرة القدم، وبالاخير يطلع رئيس الاتحاد، مع احترام انا احبه للمله، يطلع يقول انا ما عندي فلوس تدينت. اتحاد هو اهلي، اتحاد هو تبرع منك انك تجي تشتغل بالاتحاد، لا مو اتحاد مو على الدولة، هو اهلي، انت جاي تخدم مجال كره. يعني اول شيء طبق انت الخطة اللي تريد تطبقها، ادعمها ماديا، مو انت تروح تاخذ الفلوس. يعني اتمنى هاي تصل الرسالة. انا احب الاتحاد كلهم، احب الرياضيين كلهم، ما محتاج فلوس من احد، الحمد لله خير من الله عندي. بس انا هذا اللي شفته واللي عانيته بالمنتخب. نعم احنا بوقتنا يعني كنا ننطي، لان احنا كنا محترفين، يعني عندنا مادة، ما كنا نهتم اذا ما ينطونا. والله كنا مرات نروح على حسابنا لان عندنا فلوس، عندنا فلوس يعني نروح على، ما عندنا مشكلة. بس ذول اللاعبين خطيه بالدوريات، ولا واحد يعني ما عدا سعد عبد الامير يمكن، وعلى عبد الزهرة شوية ماديا زين. يعني انت اللاعب شلون تجيبه؟ شلون تخليه يستقتل على المنتخب؟ يا اخي انطيه على الاقل خصص له راتب. يعني انا التصفيات الاولى مال كاس العالم، انا قعدت ويا الاتحاد قلت لهم يابا ما يصير انتم كاس عالم، يعني فشي انطوا للاعبين. قالوا لي اصعدوا نعطيكم كل لاعب 10,000 دولار. راح الاتحاد، لكن رواتب الاتحاد من تجي الرواتب لا، راس الشهر لازم يستلمون راتب. مو هيك تصير كرة القدم. لازم تحسس هذا الموهبة. يعني انت، يعني انا اتخبل كل العالم من تجيهم موهبة يركضون وراها، تعال شنو ناقصك؟ بس استمر بموهبتك. مو هيك انت اللاعبين، والله العظيم اجت فترات لاعبين كانوا ما يريدون يجوا للمنتخب، يقول لك ما ايش عندي جاي اصرف من جيبي على المنتخب. راحت. طيني يونس شوية وراك. اقطع. ها، هذا مال شو اسمه، يقول مال ابو اسرائيل، يقول اقطع. لا كابتن، بس قهر. لا لا لا. قهر. شوف. قهر، هذا قهر انا شايله بقلبي. انا ما احب احكي على واحد، ما احب احكي على الاتحاد، كلهم جماعتي. احنا نجي. بس اكو اغلاط، اكو اغلاط، اكو اغلاط، واحد لازم يطلعها اللي بقلبه. كابتن ناظم، كافي، انا مو جو علي، انت تعرف كلهم، وحتى الاتحاد قالوا لي كافي، قلت لهم okay، انا خلل، انا انسحبت وطلعت شلت، يمكن قلت انا خلل يمكن. اسمعني يا كابتن، الله يخليك، عوف الاتحاد، لا تدافع عنه. انا اتحاد هم اصدقائي، كلهم اصدقائي، كلهم عشت وياهم 13 سنه، 16 سنة انا ويا الاتحاد، وكلهم اخواني، وبالحلوه وبالمره وبالهذا. بس اكو شيء لازم ينقال، اكو شيء لازم ينقال. لا لا، ما اقطع، انا ما اقطع، غير احكي اللي بقلبي. انا هسه من تقول لي يعني الاتحاد راحوا انطوا فلوس، على شنو انطوا فلوس؟ ما محتاج. هسه انا اخابره، ما ننطي الفلوس مال الاتحاد اللي منطينا، اللي ايش قد، 6 ملايين مال اكل ما اكل. هذا مو مبلغ. انا دا احكي لك على كره القدم، يحتاج لها دعم مادي. دعم مادي شلون؟ من تجيب الفلوس وتوفر الفلوس لهذه الامكانيات، اللعيبة شلون توصل ذول اللعيبة لاعلى مستوى. اكو دول تدفع دم قلبها هذول اللاعبين. انا اللاعب اوديه ترانزيت اشلع قلبه، انا اللاعب هذا ثروه، زين انا شلون احافظ على الثروة؟ اليوم واحد كاتب لي شغله ضحكت بيها، كاتب لي الامارات فازوا علينا، بس الحمد لله احنا عندنا نفط اكثر منهم. يعني حتى العراقيين يحسون بالحرقه اللي بداخلهم. يعني شنو اني لاعب جايبه، لاعب عايف اهله بالضيم بالظلايم بالهذا، اجي يرجع لاهله يمكن صارف من جيبه. شنو قيمتها ال 200 دولار و 300 دولار تنطيها للاعب؟ وكل من يطلع من يفوز المنتخب، كل من طلع قال اني. يا اخي هسه خلينا نقعد، ما بيها، لا نستحي. هسه انا اعرف هسه راح يطلعون يقول لك قاعد بقناه عربية ويحكي على، لا، ما لان انا بالعراق دا احكي ما تسمعونا، يعني كله عرض الحائط. انا اتمنى اذا كنا صدق نحب العراق، خلينا نضحي للعراق، ما بيها شيء، يعني ما يحتاج. يعني انا هسه انا واحد من الناس يريدون في اي مجال اشتغل ما اخذ فلوس، وحتى لو انا اخذ فلوس اخذ شيء رمزي، لكن الاكثر انطيه للموهبه. اللاعب، صحيح. لان هذه الموهبة حرامات، هذه تعرف شنو هاي؟ فرحه 38 مليون، فرحه 38 مليون. هاي الموهبة تعرف شنو؟ من تصقلها، من تدفعها للامام، من تجيب لك انجاز، هاي تعرف شنو؟ تفرح 38 مليون. تعرف ايش كبرها يا رب العالمين؟ تعرف ايش كبرها انت اللي تسويه؟ كلام منطقي. بس انا شو احكي؟ ما تقول لي شو احكي، شو اقول يعني؟ كفيت ووفيت والله. انطينا كفيت مجال. ووفيت. حبيب قلبي، انت اللي حكيته. ورايع من اسمع احمد، احمد، احمد. لا لا لا. خلينا بس لا كلام جميل. لا تعقب على شيء انت ما تعرفه يا حبيبي. لا حول لك، قلت كلام اعطينا جميل. مجال، اي لا. لا حول. منو ما يريد ينمي مواهبه؟ منو ما يريد يرفه لاعبين؟ احنا ما نريد. منو ما يريد؟ لا لا. احنا ما نريد. انا بدي احكي لك. لا لا، احنا ما نريد. اسمعني اقول لك. كابتن، رجاء لا تجاملهم. خليني اقول لك. لا تجامل احد. اول احنا ما شيء نريد. اول شيء انا لا دور المنتخب، لا دور الاتحاد، منتخب ادرب ولا تعرف كل زين بالنسبة لي المنتخب، انت تعرف ولا كلها ما اشتري، ماني بصراحة لا يزعلون عليه، ما اشتري. لا، هم اخواننا، احنا ما احنا حكينا شيء غلط خالد احنا؟ لا لا لا. ما حكينا شيء غلط، احنا نحكي نقاط تفيدنا. يونس، خلينا نكمل. انت حكيت باب الكفاية وحكيت حكيك يعني من الانسان لاعب حريص على بلدك، حريص على مواهبك، صح. بس خلينا نجي نحكي منطق. كل لاعب هسه بالنادي عقده ايش قد يونس؟ 200، اكو اندية 400، على عبد الزهره عقد 400، 400. دخل كمل. انت تحكي عن لاعب ياخذ بالسنه ما يقارب 30 مليون، 30 الف دولار يا خالد، 30 الف. شلون 30 الف دولار يا يونس؟ كابتن، انا بيم الاندية واعرف شنو يستلمون وشنو ما يستلمون. الشرطة شو يستلمون؟ ما عدا كم شخص نعرف، نادي الشرطة عنده فلوس، جوية عنده فلوس، اكو اندية يعني حسين علي، هذا حسين علي موهبة لو مو موهبة؟ هذا ما يستلم، قليل يستلم. نادي الزوراء امكانيته قليله، بس هو يحب نادي الزوراء يلعب له، ايش قد يحصل؟ مو احنا 40000 دولار هذا سنة كامله. مو انت من تحكي على مواهب، المواهب، اسمعني، انت هذا مثل تروح هسه اني مثل هذا، مثل حسين علي، سنة اللخ ايش قد راح يطلعوا عقد؟ احنا كل لاعبين اللي بالدوري يستلمون عقود، حتى كل اقول لكم اياها بصراحه، كل اللاعبين.